اخر 10 اهداف لامين يامال ضد فالفيردي. خلونا نشوف من الاجمل. okay، لامين يامال جزاء ضد رايو فاليكانو، يعني جزاء عادي. وين فالفيردي؟ اكيد فالفيردي 1-0. لامين اوساسونا، هدف شقاقي، حلو الهدف. لا، اكيد لامين، نقطة لامين. جزاء ضد فرنسا، يعني اوف، لا، اكيد فالفيردي يابا، نقطة لفالفيردي. لامين هدف من زاوية صعبة تقريبا من قدم، اوه لا لا، ما يحتاج نحكي، فالفيردي اكيد. لامين يعني هدف حلو، وبصراحة لامين، نقطة لامين. لامين هدف شقاقي بالزاوية بال90، والله فالفيردي، يعني ما يحتاج نحكي اصلا. okay، لامين هدف حلو بصراحة، ما لامين عجبني اكثر لان كانت بالكلاسيكو، وهاي حلوة ضد انتر ميلان، نقطة لامين. لامين مرتدة كانت، يعني هدف مو هالقد، لا اكيد فالفيردي، نقطة لفالفيردي. لامين ضد اتلتيكو مدريد باخر دقائق، راح اختار لامين. فهاي تقييمي لاخر 10 اهداف لامين يامال ضد فالفيردي. لا تنسى تسوي لي follow واكتب لي انت رايك بالتعليقات، اهداف منو اجمل.